اهلا وسهلا ومرحبا. Express essence واش عطاوك فيها؟ عطاوني 43. عطاو 43. عزيزي المشاهد، Express essence عطاو 43، فيها هاك حزام protecteur على برا. Essence هذا. هاي الضرب وال accident ما فيهاش. هذا اللي نصورها لكم بالداخل. افتحات افتحها يا جن، هي راك مسكرها بالله نتاعها. بصح واش شوف راه هاك كل هاي كاع من ندبي هني. هي هاي هروح افتح لك كابور. ايه مفتوح مفتوح. ايه ما تنقص الزيت. قال لكم الزيت ما تنقص زيت. نقص معاك جديد هذه اللي فيه. خلاص هذا اللي فيه. البوبينه داير الهله نتاع البراد هكذا، امورها كاع واضحة. اروح هات لي رقم، هات لي رقم، هات لي رقم كروح. 07. تصبح خدام على روحك، عيطوا له عليه هذه برك، ما تكثروش عليه. 07 83 83 11 11 50 50 53 53. عطاو له 43، فيها حزام تاع اسبقه على بر. هذه قال لك رشاوه ما فيهاش، ضرب ما فيهاش، l'accident ما فيهاش، فيها série تاع رواد جديد زينة جهدها وجهد حالها، ماهيش كروسه تاع 80 تاع واحد يقضي صوالحه. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا اللي كان سهلة بالحبيه، سهلة بالراجل زين، سهلة بيك. هذا واش نقول لكم، صندوق كبير، صندوق صغير، فيها فراش هذيك. ربي يحفظكم ان شاء الله. سايرة وخلاص. ايه هاي الربح.